ma chère communauté, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve encore une fois pour une nouvelle vidéo, un nouveau sujet. Cette fois, c'est carrément un nouveau concept. Tout d'abord, je m'excuse d'avoir tardé à la sur de la vidéo. Vraiment, j'ai fait pas mal de tentatives, mais cool, parce que j'étais malade ou كنت ندير محاولات على امل ان شي وحده فيهم تجي مزيانه, mais malheureusement c'était pas le cas. الحمد لله دابا جا le temps convenable. كيما غتشوفوا جوست في التيتر ديال لا فيديو, اليوم بغيت نقول لكم تجربتي مع le don du sang, comment ça se fait, les étapes de A à Z, les précautions, les conditions, المنفيل كيفاش وعلاش. Les réponses ديال كاع هاد les questions qui viennent juste في la vidéo بقى معايا حتى الاخر. Je suis sûre que ça va vous être très utile. مرسوم البنك قدام في المغرب فوضى كارثيه. الارقام كتقول بلي العام اللي فات عدد المتبرئين ما تعداش 308 الف متبرئ, يعني ما فيهاش نسبه 0.96% au moment où ça doit être au moins 3%. حاليا البنك قدام ما كيتعداش في عدد لي ساشي 5200 ساشي, كل واحد فيها ربع إتروس الدم, ما كتكفيش المحتاج ميم با 10 جوغ. جميع مراكز تحقن الدم بالمغرب بدات كتدق ناقوس الخطر, وبزاف الحملات بداو كيستقبلوا الناس الاعمار ديالهم ما بين 15 و 60 سنه, واللي كتوفر فيهم الشروط اللي هي جد بسيطه. من هنا حسيت بلي فريمون جو سوي كونسيرني. التبرع بالدم فرصه باش تكتشفوا وجود امراض بالصدفه, باش تعرفوا فوت غيزيوس, باش تشخصوا مستوى ضغط الدم, والاهم في هادشي هو انه العمليه مجانيه. كل مره كنعطيو الدم ديالنا كنحرقوا اكثر من 660 كيلو كالوري, سو كيفي كنقدروا بلوز او موان نتحكموا في الوزن ديالنا, سورتو الا واظبنا على العمليه كل 3 شهور. مورا كل عمليه تبرع جسمنا كيبدا في تشكيل خلايا دمويه جديده صحيه 100% كتعوض كاع كميات الخضاب والخلايا الميته اللي كانت. كتبرع بدمك يعني انك كتيفيتي احتمال الاصابه بجلطه قلبيه بنسبه 180%. علاش؟ حيت داك الفائض باغ اكزومبل الحديد اللي كيسد الاوعيه الدمويه وكيدير تشنج في الكبد كيخرج مفرق وكيرجع نافع لبزاف الناس. كميه الشحنات الايجابيه ولو بيان ناتر باش كيحس المتبرع كبيره بزاف, علاش لا هو ساهم في انقاذ حياه شخص اخر. بيان سور سي لا سامبل كونكلوزيون وسط هاد لي بيان في كاملين. إلا كان العمل بنية خالصة لله وبلا من أو لا شكوى من بعد, فهو إن شاء الله صدقة جارية كنتفع منها على طول العمر. فوالا انا دابا قدام لو سونتر ريجيونال دو ترانسفوزيون سانغين في مراكش راجة في الدوديات, قدام لو CHU. انا avec la personne que j'ai promise pour donner mon sang كنتسناو يمتيجي لو ميدسان باش نديرو لا كونسلطاسيون. La première étape, une fois qu'ندخلوا le centre, هو كناخدو هاد la fiche de prélèvement فيها 2 cases. La première كنتعمر في l'accueil, كاين واحد لاجون متخصص في هادشي كيسولك معلومات بصفه عامه وكيعمر هاد الجهه. puis كاينه لا دوزيام كاز ديال لو ميدسان فاش تدخل عنده كيدير لك فحوصات وكيكتب لي ريزولطا ديالهم في هاد الخانه. Voilà, انا في la salle d'attente, le jour suivant est le mien. Une fois غادي نخرج غادي نقول لكم كيفاش داز كلشي. Malheureusement, quand j'ai fait la vidéo, j'ai pas pu ندخلكم معايا داخل parce que d'après l'infirmière, j'ai pas eu le droit puisque ما خديتش un rendez-vous قبل, يعني ما علمتهمش. C'est pas grave بالحق. Ce qui s'est passé, c'est que malheureusement, encore une fois, je suis pas éligible باش نعطي mon sang. D'après eux, دمي مازال ما خدت des bactéries puisque في la dernière période كيما قلت لكم كنت مريضه وكنت ناخذ des antibiotiques, فانا اعتقد انه سي بون بريت نقدر نعطي mon sang. Mais l'information que j'ai découvert, c'est que لا خاص تفوت 15 jours مورا لا dernière pilule que j'ai pris. Les conditions du don du sang انا قريتهم دو A à Z قبل ما نمشي, ما لقيتش هاد لانفورماسيون. او موان الحمد لله انا تعرفت على حاجه جديده, و ديك لا بيرسون اللي كنت موعده باش نعطيها مون سون الحمد لله لقات 2 autres personnes جوست فاصون عيط اون امي موا باش تجي وتعطيها تبرع عليها بالدم, ولكن الحمد لله كلشي داز على خير ولقات دوطر بيرسون. و دو توت فاصون ان شاء الله انا مورا هاد لي 15 جور غادي نرجع, وان شاء الله غادي نلقى اون اوتر بيرسون وغادي نعطيها ان شاء الله مون سون. Dernièrement, مورا ما درت لي ريشيرش على هاد الحلقه, جو ديسكوتي مع اون امي انفيرميير في واحد لا سورتي كنناقش معاها مشكل خصائص الدم في المغرب. هاد لامي بالصدفه اكتشف انها انا عرفتها انفيرميير, ولكن اكتشف انها خدامه في لو بول ديال امراض الدم في واحد المصحه خاصه. فكنكتشف حقيقه صادمه, كنكتشف انه لو ساشي ديال لو سون حاليا في المغرب كيسوى 360 درهم, 7200 ريال. ما كتفرقش ما بين المريض الغني والمريض الفقير. تصور معايا انسان مريض كيخصو او موان 10 ساشي في الشهر ولا في 20 يوم, جو سي با شي لا بيريود, كيخصو 10 ساشي, ان ساشي كيسوى 360 درهم, ما حيتو الالم النفسي, ما حيتو الالم الجسدي, ما حيتو النقص المالي.
شنو خسرتي انت شنو خسرت انا؟ الا غير اون فوا باغ 3 موا غادي نمشيو وغادي نتبرعوا شويه من هذه الامانه اللي عطاها الناس ديال ربي في نوتر كور، ما خاسرين والو، غنستافد انا ويستافد هذاك الشخص الاخر. فريمون دابا غير طليله خصو غير بحالي ساعه، كانت لا بروميير اكسبيريونس ان شاء الله ما تكونش لا ديرنيير، ساعه وحده مره في 3 شهور غتمشي لاقرب مركز صحه قدام، ولا تمشي للسي اش او اللي كاين في الجهه ديالك، غتمشي لقطب امراض الدم وغادي تشوف الناس كيفاش عايشه وتشوف الناس كيفاش كيعانيو. ابسط حاجه غتشوف هي الفرق بين لون وجهك ولون وجههم، كتحس بلي الحمد لله انت راك عايش، انت راك بخير، راه ربي عطاك كل شيء. الصحه تاج من فوق رؤوس الأصحاء لا يراه الا المرضى. تبرع بالدم ان سامبل جيست، ابسط حاجه ممكن تقدمها لدوك الناس، وتيقول لي الفرحه باش كتحس انت كبر بزاف من هي باش كيحسوا. هادي دو ان دو خاسرين والو. وما تصوروش المعامله الزوينه اللي كيتعاملوا معاك الناس تما، لا داك اللي المساله كلها زوينه، لا داك اللي تتبرع عليه، لا لي زانفيرميير الميدسان اللي كتدخل عنده كيتعاملوا معاك بواحد الرقي، بواحد بحال راك مش ما عرفتش شنو غادي تعطي كاع، وفعلا راك كتعطي شي حاجه منك، شي حاجه من طون كور، ولكن راك ما خاسر والو. لا انت لا هو ما هو يستافد وانت تستافد اكثر منه، لا من الجانب النفسي لا من الجانب الديني لا حتى من الجانب الجسدي. كما شفتوا قبل في هذه لا فيديو نيت راه كتستافد بزاف على الصعيد الجسدي وعلى الصعيد الفيزيائي اون فوا كتبرع طونسون. فوالا وصلنا لفان نوت فيديو، كنتمنى انها تكون كانت خفيفه على قلبكم، نفعتكم، و سورتو مو ميساج منها يكون وصل لفات انني بغيت نفكركم بلي كاينه واحد الحاجه سميتها مركز صحه قدام، وبلي راه كاين واحد الانسان كيتسناك امتى غادي تفكر وغادي ترجع عليه ديك الامانه اللي خفاها ربي عندك، وهي داك شويه الدم او موان اون فوا باغ 3 موا. كان يكون المحتوى الجاي ان شاء الله ما نتعطلش باش نبريزونتيه. هاد لا فيديو خداتني بزاف د الانرجي، بزاف الوقت، جو سي با علاش مكسا ميم هاد لا كلوجور اللي كنصور دابا صافي 10 فوا انا كنعاودها، جو سوي كونسيونت بلي راه يا كلكو شوز كي نو با بيان مكسا بزاف، ولكن بليسكو جو سوي تايشونه حال فاش كنصورها ونقدمها لكم باش اوما غير هذاك لو بتي ميساج اللي عندي منها يوصل لكم، اي كوم سا ننسى كاع الصعوبات اللي لقيتها فيها. او نطلع المحتوى الجاي، كلوا مزيان، شربوا مزيان، ضحكوا مزيان وعيشوا مزيان. كنوعدكم ما نتعطلش عليكم. على بروشين.